صحيح اليوم زين ما كانتش خير منا، plus ou moins نحن كنا خير منهم، اما هذيك هي الكره، معناها عملنا اللي علينا، حبينا نربحوا، حبينا نفرحوا رواحنا، نفرحوا التوانسة الكل اليوم. على غالب malheureusement هذيك هي الكره، معناها فيها برشا حظ les finales. اليوم كان عندهم هما chance اكثر منا، مبروك عليهم. شنو الحاجات اللي عملوا différence اليوم؟ اذا مش حتى شيء، معناها نحن كنا نتصور الماتش كان معناها 50-50، ممكن نقول 60-40. جاتنا فرص، نحن كنا نجم كنا مسيطرين على الكره اكثر منهم، اما هذيك هي finale، تلعب على taille صغيره، معناها تجيك فرصة انت تضيعها، تجيهم هما فرصة يماركيوها ويفوتوا. هكا هو، هذاك هو finale، معناها الناس كل زوز équipe ات، زوز منتخبات يحبوا يربحوا. نحن هبطنا، قتلنا رواحنا، عملنا كل شيء. اليوم ما عندناش زهر، الله غالب، ان شاء الله المرة الجاية. كيفاش تقيم المشاركه؟ ناجحة؟ bien sûr ناجحه. احنا objectif نتاعنا كان من الاول هو نوصلوا لل finale، الحمد لله وصلنا. في الاخر بالكل تقعد هذيك معناها ماتش، معناها الناس الكل شافت، عملنا كل شيء، لعبنا، قتلنا رواحنا، حطينا ما عندنا الكل، mais malheureusement ما عندناش زهر. هكا الحمد لله.